بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السيد رئيس المجلس البلدي لمدينة زيو، السيد رئيس جمعية روابط المستقبل بفرنسا السيد كريم جعفر ضيف علينا نرحب به، السيد رئيس مفوضية السلطة بالنيابة، السيد نائب رئيس المجلس القروي لجماعة ولاد ستوت، السيدة رئيسة جمعية الإسلام دار البير ومرافقته، السادة رؤساء الجمعيات، السيد ممثل المندوبية الإسلامية المحلية، أيها الأساتذة، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، صدق الله العظيم. إخواني الأفاضل، يسرني كثيرا أصالة عن نفسي ونيابة عن أعضاء جمعية الخير للتضامن والتكافل الاجتماعي بزيو أن أتقدم بالشكر الجزيل لجميع الحاضرين في هذا اللقاء السنوي المبارك الذي يصادف السنة الثالثة من عمر الجمعية، وفي إطار العمل التي تقوم به الجمعية من إصلاح وتوسيع وتنظيم لمقابر المدينة والطرق المؤدية إليها، حيث تم توسيع مقبرة سيدي عثمان ومقبرة سيدي سعود، وتسييج مقبرة حي قراقشة، وأخيرا مقبرة سيدي منصور التي رمم سياجها وتمت تنقيتها من الأعشاب وإصلاح الطريق المؤدية إليها انطلاقا من الطريق المعبدة. وفي إطار ما ذكرنا ومن هذا المنبر أود أن أشكر جميع الأطراف المساهمين معنا في هذا العمل الخيري، سواء كانوا محسنين أو جماعات ترابية، منهم بلدية زيو وجماعة ولاد ستوت، ونسأل الله عز وجل أن يجازيهم أحسن الجزاء. فهذه الجماعتين إخواني الكرام، أنه موقفنا على شي حاجة ديال الجماعات فكنلقاوها موجودة، كنشكرهم مرة أخرى. إخواني الأعزاء، كان من ضمن أهداف الجمعية إحداث مقبرة جديدة في اتجاه طريق بركان التي يبلغ مساحتها 15 هكتارا، وستكون إن شاء الله باتفاقية شراكة بين الجماعتين المذكورتين أعلاه وجمعية الخير، فملفها يوجد عند الجهات المختصة لأجل المصادقة على إعادة التخصيص. وكانت الجمعية تسعى دائما للبحث عن شركاء داخل الوطن أو خارجه، فشاءت الأقدار أن نلتقي بالأخ الفاعل الجمعوي كريم جعفر لنعرض عليه فكرة توفير سيارة لنقل الأموات، فكان متحمسا للفكرة، فها هي اليوم تتحقق بإذن الله كهبة للجمعية بمساعدة جمعية روابط المستقبل بفرنسا التي يترأسها الأخ الفاضل كريم جعفر. فشكرا لهذه الجمعية على المساعدة التي ستبقى مسجلة بكل فخر واعتزاز في تاريخ مدينة زيو. كريم جعفر هو من مواليد مدينة زيو، شاب طموح من خيرة شبابها، غيور
عن مدينته ووطنه. ويحب الخير للجميع، حيث سبق له أن ساهم بحافلتين لنقل الطلبة من مدينة زيو إلى الجامعة بسلوان، وكما ساهم بتجهيزات لدار البر بزيو. ولن ينسى فئة المعاقين بالمدينة، حيث وفر لهم العديد من الكراسي المتحركة. وأقل ما نكافئ به هذا الشاب هو الاعتراف له بهذه الخدمات من خلال تكريمه، وهو شيء قليل في حقه أمام المساهمات التي يقدمها لهذه المدينة والمعاناة التي يتلقاها أثناء سفره من فرنسا إلى المغرب لإيصال المساهمات لأماكنها. إخواني الأفاضل، باسمكم جميعا نحيي أخينا كريم جعفر بتحية خالصة على هذه الالتفاتات المباركة والصدقات الجارية، فجازاه الله خيرا وجعل عمله هذا في سجل حسناته، وبارك له في عائلته الصغيرة والكبيرة. ولا ننسى أن نشكر أباه الذي رافقه في سفره هذا. ونختم كلمتنا بقول الله عز وجل في سورة المزمل: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. صدق الله العظيم. وفي الختام أشكر جمعية زيد بن ثابت على استضافتهم لهذا الجمع، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا. في الحقيقة ما احنا ما جيناش باش نتكرموا بهالحضور وبهذا الكرم، لأن احنا في الحقيقة أنا كرئيس جمعية، هذا رئيس جمعية روابط المستقبل، عندي واحد الحماس، واحد الشيء اللي كنشعر به، وهو أنا كرئيس هذه الجمعية من هذه المدينة، وكنبغي دائما ولو أننا الجمعية موجودة في فرنسا كنبغي نفضل الكثير لهذه المدينة، لأن هذا كان مثلا هذه الأمبولانس ما جاتش من عندي كليدي ديالي، ولكن جات طلب من عند الإخوان، وأنا كرئيس الجمعية يعني كنستنى من الجمعيات اللي هنا في زيو باش نخدموا معاهم في أي مجال كان، في أي مجال واحد. يعني كما كان قال سي ميمون بلا أننا خدمنا مع الطلبة، خدمنا مع دار البير، والآن خدمنا مع هذه الجمعية اللي تشتغل مع المقابر. يعني في الحقيقة احنا ما عندنا حتى شيء اتجاه الجمعية اللي كرأسها أنا، وهي أننا كنساعدوا باش ما كاين. وكنتمنى نتلاقى، وأنا تلاقيت مع جمعيات كثير هنا في هذه المدينة اللي كل واحد عنده يعني اختصاص ديالو، وكل واحد في الميدان ديالو. الشيء اللي بغيت نقول قبل ما نقدموا هذه الامبولانس، هذه، وهي ان في الحقيقه الشيء اللي كنلقاه هنا في هذه المدينه، وهو كنتلقى مع الجمعيات كيكون عندهم طلب اللي احنا يمكن نوفروه، يمكن نجيبوه، يمكن نخدموه، لان ما كاين حتى شي حاجه اللي مستحيله من الناحيه ديالي انا. وكنوعد كل واحد بان الشيء اللي يطلبوه نقدروا نجيبوه، ولكن بواحد الشرط اللي هو كنلقاه صعيب جدا، وهو ان ملي كيجي عند شي واحد كيقول لي عندنا جمعيه خصنا هذه، كنقول له باللي خصك لابد باش تعطينا شي ملف، باش تعطينا شي طلب اللي يكون مكتوب وشي صور، وانا نوعدك باش نوفر لك الشيء اللي طلبته مني. المشكله وهو نرجع لفرنسا، ما كنستنى داك الطلب حتى شي واحد ما كيصيفط لي شي حاجه، وكنرجع كيقول لك تلاقينا معاك قلنا لك اودي خصنا هذه، ولكن ما شفنا والو. في الحقيقه انا كنشكر الجمعيه ديال السي ميمون الحاج حماد لان داروا لي هذا الطلب، وانا عطيتهم هذه الفكره، قلت لهم هذا الطلب اللي هضرتوا لي عليه عطيوه لي في ورقه مكتوبه مترجمه بالفرنسويه،
والصور ديال المقابر والصور ديال الاشياء اللي كتخدموها في هذه المدينه على حساب المقابر. صيفطوا لي هذاك الملف، يعني حتى انا كرئيس الجمعيه نقدر باش نجاوب ونقدر باش نوفر الطلب. ولهذا كنطلب من كل الناس اللي عندهم جمعيات هنا اللي تلاقيت معهم، نقولها عاوتاني مره ثانيه، لان ما يمكنش باش الجمعيات تخدم بدون طلب، بدون يعني اوراق، بدون يعني ماشي غير بالكلام، خصنا هذه خصنا هذه، واش من ممكن؟ كل شيء ممكن. انا كنوعد كل الجمعيات في اي ميدان في اي اتجاه، ولو كان اتجاه يعني خيري او سياسي او كذا، يعني انا اذا كان هذه الفكره غادي تخدم بناء زايو في اي ميدان انا موجود، بشرط ان خص الناس اللي كيقوموا بالجمعيات يكون عندهم نعم سيدي، يكون عندهم الوثائق اللي ثابته ديال الجمعيات، لان بزاف اللي كيقول لك عندنا جمعيه ولكن كانت الوثائق ماشي هما. دابا الان في الحقيقه انا كما قال له الفرنساويه جو سوي تري ايمو، يعني باش طلع لي هذا الكرم وهذا الاخر، لان ما كنتحققوش هذا التكريم، ما جيناش باش نتكرموا، جينا باش نجاوبوا على واحد الطلب. والحمد لله الله سبحانه وتعالى وفر باش وقف معنا باش جبنا سياره الاسعاف، ومن يعني من الرقم الاولاني هذه السياره اللي هي بتاريخ ديال 2010 داخله في 2011، وان شاء الله نتمنى ان كل ولاد زايو يستافدوا بها، ماشي يستافدوا بها بان غتوصلهم لسيدي عثمان، ولكن يستافدوا بها يستافدوا بها يعني تجاوب على ولهذا اسمحوا لي، لان انا موالف كنتكلم بالفرنساويه، كندير واحد المجهود بالعربيه، لان كما قال لك سي جمهور انا مشيت صغير، طفل عندي 10 سنين، اقل من 10 سنين من هذه المدينه، ولكن في القلب ديالي عندي الان 42 عام في المدينه، زي دائما في المدينه، وكنبغي باش نخدم هذه المدينه مع الجمعيات اللي موجودين او مع البلديه، ولكن بهذا الطلب، يعني خص يكون داك الشيء بالوثائق ان شاء الله. والان كنطلب من الاب باش يجي ونقدموا هذه السياره اللي موجوده هنا في هذا الاسعاف لهذه الجمعيه، المفاتح ديالها هما الناس ما كتعرفهاش، خفيه على الناس، لان ماشي قضيه انك غير تجيب لابيلانس ولا تجيب شي حاجه، لان الاشياء اللي كتكلف وهي الطريق. عاوتاني نصبروا في هذه الخدمه هذه، لان الشغل الجمعوي كيطلب الصبر بزاف، ولهذا هذا الشيء كنشكركم على التكريم، ولكن انا الفرح ديالي الكبير وهو نسلم لكم هذا المفتاح